اليوم همبرجر عراقي وجايب لكم لحم عراقي 100%. راح اشوفكم حجم ووزن القرص اللي نسويه الواحد شقد، 100 غرام بالضبط. هاي حجم الهمبرجر، هاي راح نسوي لكم اياها هسه ويانا. نحطها هيك هسه نكبسها حتى نسويها دائرية.